الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام فيها
وخلق فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها سبحان الله والشمس وضحيها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جليها والليل إذا يغشيها अल्लाह ने सलामत रखे सुभान अल्लाह अल्लाह والليل إذا يغشيها والسماء وما بنيها والأرض وما طحاها ونفس
ولا يخاف ولا سبحان الله. والله